وموسم بحال ما قال الاخ حسن، حنا موسم الزاويه ربما في 2005 راه كاين السي مستقر. كنا في 2005 كان كيجتمعوا الجمعيات وهما اللي حطوا الارضيه ديال موسم زاويه اسا، وفي الاخير تم اقصائهم. انا كنتكلم بان السيد العام عطى واحد الارضيه بانه كاين لجان. وقعت واحد الاشكاليه الان فهمت بانه ما كاينش مخاطب، المخاطب الوحيد هو واحد السيد براني جا اسمه العلوي والله ما عقلت، هو المخاطب الوحيد في موسم زاويه اسا. بحال عندنا حنا في لاسان ما عندناش الناس فاعلين جماويين، ما عندناش ناس كيتحركوا. اللي بغيتي اصلا حنا هو كصحفيين كنا خاص مع لي بارج ديال الصحافه، حنا ولا 11 بغينا بارج ديال الصحافه باش نتحركوا به. كان خاص السي العلوي هو اللي عطينا جميع، ربما كاين الاخوه بعض اللي كان في الاعضاء كنا كنمشيو عندهم في اللجنه كيصيفطوا لنا السي العلوي باش يعطينا هو هذاك اللي بارج باش يسمح لنا هو نغطوا هذاك النشاط ديالنا هنا. هذاك واحد الجانب. المساله الثانيه ديال البرنامج اللي تكلم عليه السياط وتكلم عليه الاخوان، البرنامج الاشكاليه كيكون واحد البرنامج اللي هو شاسع. وذكر واحد النقطه الاخ السيد النائب عطويف في الايام بدايه الالعاب ما دارش العام فات، ربما ما دارش العام اللي قبل. حنا كاعلاميين كنسوقوا واحد البرنامج فين كنجيو كنشوفوا بانه ما تطبقش هذيك الانشطه ديال هذاك المواد اللي فيه، يعني خصوصا تم تغييب الجانب ديال الطفل. فهذا في المواسم السابقه كنا كجمعيات تربويه كندخلوا الجانب ديال الطفل وكنهتموا به، ولكن مؤخرا كيتم تغييب الطفل في المواسم الزاويه وكيتم التركيز في الاساس على ما هو احتفالي ولا اليوم الاخر. بالنسبه للمعرض ديال الفلاحه وديال الصناعه التقليديه اللي كانت في الساحه، كنا حنا كمتدين كنشوفوا يعني العارضين كنبقى لهم اشكاليه، لان كنطلب الاخ السي عيد قال لك بانه خاص السمر هذاك المعرض واحد المده كبيره، ولكن للاسف السيد العام قال بان حنا ما عندناش حتى شي مشكله يستمر حتى 10 ايام، ولكن خاصكم تنزلوا تشوفوا الناس، لانه من بعد ملي كينتهي هذيك المده ديال المكان راه كيسد عليهم الضوء وكيقطع عليهم الماء وكيبقاو كيفرضوا عليهم يمشوا، وحنا كنا حاضرين فما، حنا كنا حاضرين وقت العمليه هذه. انا كنتكلم كمستدعي وكنتكلم بواحد بعض الوقائع وقعت. بالنسبه نتكلم بصفتي اعلامي للاخوان نتكلم بسميتهم هما. حنا كاعلاميين راه كنقول باننا مستعدين، راه واخا كتوقع ياسر من الامور لكن كنغطوا ديك الواجهه المشرقه، لانه موسم زاويه اسا هو موسم لنا كامل. ولكن اللي كيوقع الاشكاليه بانه كيجيو اعلاميين من برا وكتعطى لهم الاهميه. واش كيديروا التغطيه؟ كيديروا التغطيه اليوم الاول اللي هو المعرض، واليوم الاخير اللي هو الناحره، المهم راه الاخبار في راسكم وكيمشوا. ولكن الاخوان الاعلاميين المحليين اللي كيسهروا ليل نهار وكيغطوا وكينشروا في الجرائد ديالهم وكينشروا في جرائد اخرى بطلب منهم بالتليفونات ديالهم وكذا، ما كيلقاوش حتى التفاته. وشكرا. الاعلام المحليه هي اللي كتبقى، راه تيقولوا ما تبقى في الدار غير مولاها. هذاك راه ضيف تيجي وكيمشي. اذا حنا اللي معنيين خصنا نديروا الواجب ديالنا الاعلامي. حنا ولاد القشره وحنا ولاد القبيله، خصنا نديروا التغطيه ديالنا تكون في احسن صوره ونبينوا الاقليم ديالنا في احسن صوره. هذاك راه كيمشي ضيف تيجي كيدير واحد المهمه غير باش يدير اشعاع خارج البلاصه اللي ما يقدرش تغطيها القنوات الاعلاميه المحليه. هو كاين اللي عنده كيدير اتصال في الخارج، كاين اللي كيدير دي سيت عندهم قراء خارج الاقاليم الصحراويه تيمشي للجميع، كاين تسوق في الخارج، كاين الورقي الى غير ذلك. هذوك لابد، ولكن الاهتمام بالطاقات المحليه لابد منه. كيخص اعطاء الاعتبار الطاقات المحليه من شتى الاصناف. الاعتبار يجب ان يعطى، اذا كان يتعطى شي اعتبار يبدا من هنا وعاد يمكن يخرجوا برا. هذه وهذه هنا اجيبوا باللجان المنظمه باش تنتبه لهذه النقطه، باش تعطي الاهتمام للناس اللي يستحقون. النقطه الثانيه ديال المعرض ديال الاطفال راه كان هذه السنه الماضيه وراه مبرمج هذه السنه. قضيه ديال الناس يقولوا لهم نوضوا يقطعوا لهم الماء والضوء، هذه راه اسلوب غير لائق،
صوف الا كانوا هما بيناتهم اللي كيديروا داك الشيء تيقول لهم يلاه نمشي، هما بعضهم تيقطع الضوء على الاخر باش يمشيو، لان اغلبيتهم تيجيو مجموعين في وسيله نقل مشتركه، واحد بغى يبقى والاخر بغى يمشي، هذه كتبقى. ولكن محليا على مستوى تنظيمي محلي بالنسبه لنا حنا، انا اقول هذا اللجنه المحليه تعاونوا مع الناس الا بغى يبقى، لان المعارض راه في البنايه ديالو غتبدا تبنى في اخر الاسبوع، وغتكون واجده بواحد 10 ايام ولا 8 ايام قبل الافتتاح. دونك هذيك السيمانه ديال الافتتاح الا بغا يجيو الناس يلتحقوا، هذا راه امر كيعني الناس ديال الصناع الا بغا يلتحقوا راه غيكون ميسر لهم ذاك. وانا نفضل باش يكونوا قبل، لان ملي جاي الله بغى ياخذ اكبر وقت ممكن باش لا ربما يكون داك المعروضات ديالو تعرف يبيع شي حاجه منها الى غير ذلك. وما نكتفيوش بالعرض، واحد التعويض كيعطى لذاك الصناع، الغايه ماشي هو ذاك التعويض، الغايه هو نطوروا المنتوجات ديالنا ونعرضوها في احسن اسلوب باش تروق لذاك الزائر ياخذ منها نموذج. ولكن مع الاسف بارك علينا من داك الشيء اللي شفنا قبل، كتجي مرا وكدير الدهن وكدير في قرعه ديال كوكا. واش كاين شي زائر غيجي يشري الدهن في قرعه كوكا، ولا داير العسل في قرعه ديال نيسكافي، ولا داير كسكسو في ميكا ديك ديال مول الحانوت؟ وهادشي ما قلتو ما غريبش، راكم شفتوه وقع في المعرض ديال كل ميم، وقع عندنا هنا، وعطينا مجموعه ديال التوجيهات ودرنا دعم في المبادره لتحسين هاد المعروضات. اكثر من هذا انا نبشركم، لاننا حنا في مرحله ديال الميزانيه ديال 2016 غنبنيو وحده ديال لا ميزون فالور ديال هاد لي برودوي تيروا، يعني اعطاء قيمه وتثمين للمنتوجات المحليه، وعلى راسهم الكسكس والعسل وباقي المنتوجات المحليه. غنديروا واحد الوحده ان شاء الله الرحمن الرحيم الا وفق ربي، هذه هي كمشروع ولكن الاجراءات ديالها باقي ما بديناش فيها. واحد الوحده لانتاج الكسكس بطريقه عصريه كانتاج محلي، والتالي وحده ديال التلفيف اللي غتلفف هذا الكسكس وتلفف هاد المنتوجات الاخرى باش نقدروا نرفعوا من القيمه ديالها باش تقدر تدخل السوق بسهوله. اذا في انتظار تكون عندنا هذه الوحده. انا كنطلب من الساده الممثلين ديال المصالح تكون لجنه ما تقبلش هذه المنتوجات اللي ما متوفراش فيها الشروط. الناس ديال وزاره الفلاحه والناس ديال وزاره الصناعه التقليديه وديال المصالح الاخرى المتعاونه اللي ما نديرلوش لومبالاج بصوره اللي هي لائقه اللي تساعد هذاك العارض باش يبيع شي حاجه، وبالتالي يعطي صوره وانطباع على ان راه هادشي جدي، ماشي غير الناس جايه هذيك القرعه حاطه تما غير باش تسمى عرض ومن بعد غيمشي. وشكرا. هذا باختصار.